السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علي محمود محمد للأحوال الجوية على الفيس. يوميا من 9 ل10 مساء إن شاء الله لايف، والأحوال الجوية في مصر والعالم. إن شاء الله طقس مصر اليومين الجايين دول مفيش تغيرات جوهرية غير نشاط رياح مثير للرمال والأتربة. في فرص للصعب على المناطق محافظة مطروح. ممكن تزيد الفرص مع الأيام لأمطار خفيفة خاصة من أول بكرة يعني. ويوم الأربع نشاط رياح مثير للرمال والأتربة في المكان المكشوف. سحب على بعض المناطق الجنوبية محافظة الوادي الجديد ملهاش تأثير قوي. بعض السحب على مناطق من سلاسل جبال البحر الأحمر وأقصى جنوب البلاد كمحافظة أسوان. ممكن يصاحبها بعض الزخات الممطرة البسيطة الرعدية على سلاسل جبال البحر الأحمر الجنوبية بالذات.